السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وهذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم نتوما في احوال جيده وفي صحه جيده. اليوم جبت معكم فيديو جديد وبوصفه جديده، نتمنى من كل قلبي ان تعجبكم وانكم تقبلوا عليا. اليوم غادي نحضر معكم ميني بطبوط كيجيو رائعين، كيجيو خاويين، وغادي نحضرهم بجوج حشوات اللي وحده غادي تكون الحشوه بارده والاخرى غادي تكون بصدر الدجاج. نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم، ونخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. في المقادير غادي نحتاجو جوج غرفيات فرينه وغرفيه فينو يعني سميده، وغادي نحتاجو معلقه كبيره سنيده ومعلقه كبيره خميره نتاع العجين وقبصه نتاع الملح والماء باش غادي نجمعوا العجينه ديالنا. ندوزو على بركه الله لطريقه التحضير. انا غادي نديرها في العجانه، يمكن لكم تعجنوها باليد يعني ما كتبدل حتى شي حاجه. صافي غادي ندير الدقيق والفينو وغادي نزيد الملح وسنيده. من بعد غادي نزيد الخمار اللي ذوبته شويه في الماء، وغادي نزيد الماء شويه بشويه حتى نجمعوا العجينه. من بعد ما غادي نجمعوا العجينه ديالنا غادي ندلكوها، ضروري ما غادي ندلكوها شويه باش هكا ينجح لنا البطبوط ديالنا. وهذا هو القوام تاع العجينه ديالنا، خاصها تكون رطبه ما كتلصقش في اليدين. وصافي غادي نردوها للاناء وغادي نخليوها تختمر حتى يتضاعف الحجم ديالها، وصافي ندوزو باش نشكلوها. من بعد ما خلينا العجينه ديالنا تختمر ندوزو باش نحضروا الحشوه. يمكن لكم تحضروا اي حشوه بغيتوها. انا هنا غادي نحضر صدر الدجاج. في الاول درت بصله درتها مرصويات، من بعد زدت شويه الملح وزدت عليها صدر الدجاج، ومن بعد غادي نبقى نزيد العطريه، غادي ندير شويه فلفل احمر، وغادي نزيد نص معلقه زنجبيل اولا سكينجبير، وغادي نزيد راس معلقه فلفل اسود، وغادي نزيد نص معلقه خرقوم يعني العطريه اللي مولفين كنديرو. من بعد غادي نزيد شويه ثوم غبره، الا كانت متوفره عندكم ديروها، ما كانش متوفره ديروا الثوم العاديه. من بعد غادي نزيد شويه الكوري اولا الكاري، واحد شويه لانه هو كيتواسى مع الدجاج. صافي غادي نزيد القزبر ومعدنوس وغادي نديرهم فوق النار حتى يطيب لنا صدر الدجاج. صافي البنات، من بعد ما طبنا صدر الدجاج غادي نزيد عليه الفرماج. انا استعملت هذا الفرماج، يمكن لكم تستعملوا اي فرماج كان متوفر. درت 3، ومن بعد غادي نزيد نستعمل كريم فريش نتاع الاكل. غادي نزيد معلقه كبيره، الا كانت متوفره ديروها، ما كانش متوفره يمكن لكم تكتفيو غير بالفرماج. صافي غادي نردوهم فوق البوطه حتى يذوب لنا الفرماج وتعلت لنا صدر الدجاج ديالنا. صافي غادي تكون جاهزه، نخليوها حتى تبرد باش نعمروا بها البطبوط. من بعد البنات ما اختمرتنا العجينه غادي ندوزو باش نشكلوها. غادي نرشو سطح العمل بشويه دقيق باش هكا ما تلصقناش العجينه، وغادي نسرحوا العجينه ديالنا مزيان. ما خاصنا نقوها لان
البطبوط باش يجي لنا خاوي من الداخل خاصكم العجينه رقيقه. صافي من بعد غادي ندوزو باش نشكلوها. انا كان عندي غير القطعه الكبيره وكنت باغيه يعني بطبوط صغير، اضطريت انني نقطعو بهاد الغرفيه. يمكن لكم تقطعوا يعني على حسب اللي بغيتو مربع، بغيتو دائره شويه كبيره، على حسب اللي بغيتو. صافي غادي نستمر في التقطيع. من بعد ما ساليت التقطاع نتاع العجين ديالي كامل، هذا هو السمك ديالو كي خاصو يكون، ما خاصوش يكون غليظ بزاف باش ما يجيناش معجن. غادي نخليوه على حساب 15 دقيقه وندوزو باش نطيبوه. من بعد ما خلينا 15 دقيقه ما نحتاجوش نخليوه وقت طويل، لان هذا هو السر من اسرار البطبوط باش ينتفخ معنا. والسر الثاني اننا من كنديروه فوق المقله او الطويجينه ديالنا اللي غادي نطيبوه فيها، ما نخليوش مده عاد نقلبوه ديك الساعه. يعني كما غادي تشوفوا معايا راني ما زعما ما قطعتش الفيديو، خليته باش تشوفوا زعما الطياب من الاول حتى للتالي. صافي كما تشوفوا ما خليتوش حتى يتحمر من التحت، في الساعه قلبته. كما قلت لكم هذا هو الاسرار تاع البطبوط باش ينتفخ معنا. وغادي نبقاو نقلبوه كل دقيقه، يعني ما نستناوش حتى يتحمر. هذه هي السر باش البطبوط ديالنا يجي ناجح 100%. واللي اول مره ديرو يعني كمبتدئه او لا ما كينجحش معاه البطبوط، دير هاد الطريقه من الاول حتى للتالي، غادي كوني اكيده غادي ينجح معاك. وهذا هو البطبوط ديالنا من بعد ما كملت له الطياب. صراحه كيجي رائع وكيجي خاوي.
المهم كل شيء راه موضح في الصوره. انا غادي نفتح معاكم باش تشوفوا باللي انه كيجي خاوي من الداخل. من بعد غادي ندوزو باش نعمر البطبوط ديالنا. انا استعمل جوج حشوات، وحده بارده وحده اللي حضرتها معكم. هاد البارده باش ما يجيش الفيديو طويل ما حضرتهاش معكم. الا بغيتو نقدر نحضرها معكم في الفيديو المقبل ان شاء الله. ندير لها فيديو ديالها خاص باش هكا الفيديو ما يجيش طويل. صافي من بعد غادي نجيبو لاصوص. انا استعملت الكيتشوب ومايونيز خلطتهم مع بعضياتهم. غادي نبقى نديرو لاصوص في الاول، من بعد غادي نديرو صدر الدجاج نعمروه. صافي غادي نكملوا لهاد الطريقه حتى نكملوا البطبوط ديالنا كامل. وهذا هو الشكل النهائي نتاع البطبوط ديالنا اللي كيجي رائع. نتمنى من كل قلبي ان يعجبكم، والسلام عليكم. تلقاو في وصفه اخرى ان شاء الله.